كلنا بنعيش تجارب كتير جدا في الحياة، في منها الحلو والوحش. التجارب دي بتشكل حياة الإنسان، بيأثروا عليه من جوانب كتير في شخصيته ونظرته للحياة نفسها. ومن أكتر التجارب اللي بتغير في حياة الإنسان على كل المستويات هي حالات الفقد. العلماء بيعرفونا إن لما الإنسان بيعيش حالة الفقد بيعدي بشوية مراحل، وده حسب نموذج بيسمى نموذج كيوبلر روس. أول حاجة هي الإنكار. دي آلية دفاعية مخنا بيعملها علشان يقلل صدمة الحدث. في المرحلة دي المخ بيقلل نشاط مراكز الألم العاطفي مؤقتاً، وده علشان يسمح لنا نستوعب الحدث تدريجياً. فتلاقي الشخص لسه حاصل معاه موقف الفقد لكن مش حاسس بحاجة، كأنه بيقول إن ده مش حقيقي، أكيد في حاجة غلط. تلاقي فيه تخدير عاطفي عنده وصعوبة في تصديق الخبر. كمان ممكن يتصرف في المرحلة دي كأن مفيش حاجة حصلت وكله تمام. تاني حاجة هي الغضب. العلماء بيقولوا إن الغضب بيدي الشخص إحساس مزيف باستعادة السيطرة. الغضب في الوقت ده ممكن يتوجه لكل حاجة، لنفسه، للناس، أو حتى للشخص المتوفي نفسه، كأنه بيقول ليه حصل كده؟ إشمعنى أنا؟ ليه سبتني؟ تالت حاجة المساومة. هنا الإنسان بيهدى من حالة الغضب وبيفكر إن ممكن لو عمل حاجة ما يحسش بالخسارة اللي حاسس بيها. علمياً هي محاولة لإعادة كتابة الحدث بطريقة أقل ألماً من اللي حاسس بيه دلوقتي، وغالباً بتكون محاولة مربوطة بالإحساس بالذنب من الشخص ومحاولة لتقليل الألم النفسي المترتب عليه. أربعة، الاكتئاب. مفيش معنى، مفيش طاقة، مفيش أمل. هنا الشخص بيبدأ الإدراك الحقيقي لألم الخسارة. المرحلة دي بتأثر على كل حاجة، بيظهر اضطراب في النوم، فقدان شهية، انسحاب اجتماعي وعزلة. للعلم ده حزن طبيعي مش اكتئاب مرضي، إلا لو زاد مدته من 6 إلى 12 شهر متواصل وبنفس القوة. خامس حاجة القبول. اللي حصل حصل، هتعلم أعيش معاه، يعني الدنيا مش هتقف، هتعلم أكمل بنفس الألم واستفاد منه. المخ هنا بيعيد تنظيم وجود الشخص المفقود في الذاكرة العاطفية، بمعنى إنه بيحط الموقف في وضعه وفي مكانه وبيشوفه بطريقة أشمل وأوضح شوية. ده مش معناه نسيان الشخص، لأ أبداً، ده تعايش بس من غير شلل نفسي يعطل الحياة. المراحل الخمسة دول مش عيب ولا حاجة تقلل من الإنسان اللي بيعدي بيهم، والمراحل دي كمان مش لازم تحصل بالترتيب ده، لأ ممكن تحصل بالتوازي، وممكن الشخص ما يمرش بيها كلها. وطبعاً بتختلف من واحد للتاني حسب الموقف، الشخصية والثقافة، في حاجات كتيرة بتترتب عليها. اللي عايز أوصله من كلامنا ده هو إن حزن الفقد هو شعور مركب ومعقد جدا، لأنه عبارة عن ميكس من تجربة نفسية وعصبية واجتماعية صعبة جدا. حزن الفقد مش بيتشفي بالنسيان، ولكن بإعادة التوازن عن طريق إيجاد المعنى. وجود المعنى هنا بيهون علينا كتير وبيخلينا نقدر نستحمل ونكمل.